قدماي منستر أبي أحمد مس بريزيدنت سوماليا حسن شيخ محمد مخيرم. أب كل الأوروميا زوبا معراب وجز توافر قبر رعد أتا أب زوجنوا في السراح لعل حد الشح زخونون قبر رعد شنيز السراح لوجستيك زوجنوا زنابرو أكلات أب تحت كيد معلوه قلت اللام. علمنا أنا بزخف أورك أتأتوا على كبلا وأنا دايركتور تكال نقد عالم قلت أنا. سلام طعنا باللي كميتو علتا كبرات تملكتنا لك 10 ساعات خوين لهم اد زينا اي تي في تجرينا كاب ساعات زي جميرنا باخم كبصحيو مسانا صنيحكم نختكاتلنا بخبرنا عدم وحس بعال حدش حماس يضاع نبرهانا مسقلو بسلام عبصحكم آخذنا حدش عمد بوئيه يداول ولو عقام ما فوقيه عند الزواج عد تحلى بلاس كل ما يسكوني دمغ طلبي عد الزواج عد الزواج عد صبا معار مسمع شوبيه يروبتا يتبهلو متعمي تعمو يروبتا يكبلي خبرو عدش عمد فانا برهان تدور اسكن حبيب عليه اول ولو حبيبي وعليه عبعب مغفلو برهان مسخر جدي والعلو مبل عسران حدن على ملخ قبائي مصنعة إثيوبيا أبي يونيفرسيتي أديس أبابا الناتسالة يركب أبت قبائي بريزيدنت سهلا يورك زودي أمباسادر فرنسا بإثيوبيا ريمي ماريشوان بريزيدنت يونيفرسيتي أديس أبابا بروفيسور أسو ولدهنن حويسو كالوت مهران تمهارون عدومات آقايشن الناتساتفيهم ن4 تخلاتلت معلتات سكايد إتقبائي مصنعة إثيوبيا على ملخ ونهاقراون عودن محل خاطاتون بزبل مريح قاليو الناتخا التزرق كب قبائي أب إثيوبيا استخاليدو مصنعتات زملكت باستفلالي مهران صحف قريبو ميت مستقبره قصال أنفات كقمت تباحيلو تثبيت كم زقبار قلقالو زينا إثيوبيا صبسي بلام قدماي منستر دكتور أبي أحمد مس بريزيدنت سومالي حسن شيخ محمد مخيرم قدماي منستر دكتور أبي أحمد قجل الأخومن ببريزيدنت سومالي حسن الشيخ مس زمرح قجل الأخ منقستي تزاتي مالهم كلتي مرحتي أب منقو إثيوبيان سومالي نزلو ركب بزحاشن متنخار زلو ومدليت قليتم بفلاي قرن أفريكا زترقاقات نخد كون حابيركا مسرح كام زدلي تزاري بميم بريزيدنت حسن الشيخ محمد إثيوبيا زحشت سوماليا نختلو زغفلتهم مسوأتي نأدهم بمقلات كلتين هاجارات زقات أموان حبراوت أجمات المفتاح متحببار أدلاي كم زخونة أملاخيتهم يوم قدماي منستر دكتور أبي أحمد بجدهم إثيوبيا مس حدش من محدار فيدرالي ديمقراطياوي سوماليا باستفلالي بركتات المسرح دلوتي كم زخونة أراجيت أملام بفلاي دما أب قطباوي معبالتات تأمتا كم زقبرن تنكرتي سوماليا نتنكرتي إثيوبيا زتقم كم زخنون قليتم بريزيدنت سوماليا حسن شيخ محمد علاو عدد سرح نمكاد لو منكويم نابا كتما أديس هابازاتو توم بريزيدنت أبا معرفونا فرتي بولي انتبتحو قدماي منستر أبي أحمد أقبابلا كم زقبر لهم زكاريو
بهزبي أورومو عبي بوتا زوهاب وبعال الريتشا بعال سلامن عرقن مخانو تقليتم أب أوان اتي بعال مس عرقن سلامن زيصاب وملأختات تقبالنت كم زيه اللوامون تحبير لهم نتصاب وندوسن أفورك نازريت بريهو بعل الريتشا بهزب أورومو عبي بوتا زوهابو بعليو مس مدب داغوي تيفي تاني حتقبرو تمرامار تاريخ وندمو نقاش كم زبلو إذا بعل هزب أورومو سلذ حلفة نقارنا أملاحو زمسقنالون نزمت إرما سنين كون زلم من اللونيوم سوتشي لترجم سايقنانيو كمان زي ما هادو ميكو يبتنو سبات ننوح اوان كيتراخبو اب معدور وا صنحليو اوان كرمتي زنابالو وحجالو ازي صقا كرمت كوان تخونه نمرخب غنا مچو هيكونن إذا خرمتي بسلمات يمسل سلازي إذا بعل كاب سلماتنا برهان مساجري مرقبي بس فاز سنقلو أوان سلاز غبر نزي بمسجارنا نعملاق سلاز حلفة نمسكنلو نقلبي الدماء كاب كرمتي حزنا يوم سساجرنا سقطت نقصللو زرعنا يوفر أفريو نساباتن زي تفلالو هيوت زلوم فتراتن حبيرو كمجب زلم من اللويو إزي بزحات بهانك أو تزبيو بعل إريتشا بعل سلامن عرقن مخانو زي فلات يوم ساب مس محبر السب مس عرسو مستفترون عرق زور دليوم إزون بستفلاليو بركتاتي سالت يتجاج بتلاقي أكبابي منور زتقوانسة أب زتفلالي كبابي زنبر كابس دراجة ميرو انتهاليو كدم إيريتشا مخبارهم قربيت مس قربيت حاو مس حاو كيم انتهاليو عرق يوريديو إيريتشا زخبر مالتيو إيريتشا كابس دراجة ميرو كساب بزح ودرزلوم محبر السب إيو زخبر بببركو مالتيو حلف بيرو بهلن توريزمن كل الأورميا حسن فيسو مسا إي أبز نبروم تانحيت كم زبلوو إذا بعالنا حاد الناتيو أب منغو سبات في اللي يهلون يهيمانوت يبوليتيكال يزارن ويم يقوانقوان يتلاجو نغروش لجنتوች የለውም እዚህ ውስጥ ፍልሌ ሃይማኖት ፖለቲካ ዘሪ ቋንቋ አብዜላን نزوم فلليات زتاناجد كله بزي تربح زجبر حبراو تحساسبا زي متصلو انبر حدنت حدا فليو زخرلو ايكونان إذا بعلنا عرقي سلامن حدنتن بمخانو نزز أبو ملأختات تقبلنت أيكلومن بالله يستلالفوت ملكت على باقدوش أبز بعل أباقداتات زي محلالفو ملأخت الله اتي حدا إذا بعل كاب سرعت قدا بحلي أورومو تزعبي كالاي إذا بعل سلامني قريتان سلازخونه نزي زملكت ملختي حيزوم نخمصونيو كاب زوصاي زي محلالفو ملختات كاب سرعت غدا زوصو نغرات اي عوتن مس فطارس تصاله سلازخونه يولو ابا غداتات مخنياتو يقريتا زي تقبله مسب طرح زي كونس مس فطارون زتصاله يبلو بعل إريتشالو مزبن ناي سلام حونت تمثاليت بزبل مريح قال زخبر يخون لانه كان ملكا بعل الريتشا مجلس سلام حدنتن بمخانو حبرة السابنة مقررابن حبراوي خبرين ممعبالن كتقمل كم زقبا أبو منبر محبر عالم لخواقفنا دكتور كنا لما تزاريبم الريتشا دك سبات بزلقوم تسقات تقيمم نعم لاخوم مسقانا زقلت اللو بعل مخانوون وسيخوم أبرهم يم قدي قبرا الزراريباتهم على دهب ياسين كتسعبويا ببعمتو بمحبرسب أورومو بدموق أكبابرا زبعال بعاليو الريتشا زلعلي بحال أوروميا زنصبارق بعال كوينو عميق زخونه ملأخت زحازة بعال مخانو إيوم أبو منبر محبر علم لخه واقفنا دكتور كان علما زقلصون الريتشا مالت ጥልቅ ጽንሰ ሐሳብ ነው ኢሬቻ ማለት ዓሚቕ ጽንሰ ሐሳብ እንትኸውን ብቐሊሉ ለምለም ሳዕሪ ተቆሪጹ ምስጋና ንምብጻሕ ፈጣሪ ንምልማን እንትዳለው እዩ ኢሬቻ ዝበሃል أنا سرعة الريتشا كابسل أنكمن نزاخون كاز خبر بعل بمخانو مرأيا سلام كم زخونة دكتور كناء أوسيخم قالي زميم بيبوتا بميدرجبت جزء بيكبابي بميدرجبت جزء من الدرجات يتتقلوا سوتش اللي ترقوا الدرجات ኢሬቻ በቢ ኸባቢኡ እንት ትግበር ዝተጻሉ ሰባት ንኽዕረቕ ይገብር ቂም ተሃሊኡውን ብሽምግልና ዕርቂ ተገይሩ ብንጹህ ልቦና እዩ ስነ ስርዓት ኢሬቻ ዝግበር ብምዃኑ ኢሬቻ ኣብነት ሰላም እዩ ብጭቡጥ እውን ሰላም ንክህሉ ይገብር እዩ ምኽንያቱ ቂም ሒዝካ ምስታፍ ስለ ዘይከኣል بتوسخي اتبعل محسنتان مسكانان فطاري بمبصح كم زوجن أملاخيتهم لمات
የዚህም ተምሳሌት ነው። ኢሬቻ አብነት ልማዓትን ሃፍትን እውን እዩ ምክንያቱ ኢሬቻ ወዲ ሰብ ከይጽገም ዓጸቦ ከይህልው ሰብ በልዕ ንኽሓድር ኩሉ ሰብ ፈጣሪ ብዝሃቦ ጸጋ ምንባር ብዝግብኦ ልክዕ ንኽነብር ምሕፀንታ ንኣምላኽ ስለ ዝግበርን ምስጋና ዝበጽሐሉ ብምዃኑ ከም አብነት ልማዓት እውን ተገይሩ ይውሰድ እዩ ስለዝኾነ እሴታት በዓል ኢሬቻ ኣብ መንጎ ህዝብታት ሰላምን ሓድነትን ምፍጣር ዘለዎ እጃም ዝለዓለ ብምዃኑ ሕብረተሰብ ኣብቲ በዓል ብምስታፍ ንዘጋጣሚ ክጥቀም ከም ዝግባእ ዶክተር ቀናአ ኣገንዚቦም ተጠቃሎ ሲገለጽ بحافشة أنت جلس أبنت سلامن حاجوسن بمخانو نه حدنت مردان أبنت سلزخانة حبرة سمنا كتك أملي جبا أتوم سجاتا تحليهم كسانحو بصحتك واسع جبا نزي أجات أمي بمتكام دما حبرة سب حدنتو بمبلاس بسلام حبير كام منبار حبير كان يمستاف عدل نخدك أملو ملقتي يم حلالف أب زوبا أوروميا زوبا معرب جوجيز توافر قبر رعد تا أب زوجنا وفر سراح للحدش حزقانون قبر رعد شاني سراحتي لوجيستيكس وجنوز نبر أكلات أب تحت قيدي كامزو على قليتهم أب تحت قيد زو على عتقات حيلي قبر رعدي جوجلا شاني بمدقاف حجز لوجيستيكس زقربو دقوم نتي عتق حيلي أحلفهم ذهبون بزحات علامات قبر رعدي زدقفو تكبارات فتيمم يمزتب حلو أكلات يوم أب قيدو علم دلهم أب توشت زوبا كابزلو عصر تحت وردات مأخل أب زتمرت شوعة وردات قبر حيلي تابز وجنو فرسرح نعلي حدا شح زخون سرحت قبر رعدي زفتومن زفتومن أكلات بتحت قيدي مو علو أفليت اللام متحباري دجن زي زخونو كونوريل جرما عيلة كم زبلقو أب تحت قيدي زو علو أكلات أب زرار بلو علات حماق علامات قبر رعدي جيجا من جد تهاتن بزرزر أبرهرهم يوم أب ما أخل هزبين مركبة تدلعي تلاقي نكي تحز من سراحي لون تلاقي بعلو نخت أنا آخر مدقافن محجزن نتسراويت الزير عدا وجل باب وانو إن تختاتلون من دمساس وقاعد من نخفل نزلو سناي تكبر زيد اللي وصيت نخيمت كابز جبر ومخنياتات اتحدن كندن مخانو كونريل جرما تزاري بميم ونام حداري اتزوبا ايت ادولا حربيا بقدي عتق حيلي رعدشاني هزب منقستن بمنتال حبو علامة اتقبر رعدي نمسخاح تقم هزبي اب من واحد راي زاد هابا قجلة مخانون اتي رعدي قجلة ميدقاف بعلخا كم مقتال كم زوط أرن قليت أميام أترعدا وجلة مجودة رزي بلوت أكان أبت زوبا قد محزي قبل على تجبر رعد زبط حتى كبارات كفعي رعد تتححز زعباتات نترعدا وجلة نمرقافة كاب مخنيات كام استتقملو أب تحت أيدي كاب زوعلو قالي مزرابهم ممرح ركب هزبن indoctrination أتي دبوب زل أخلنا حبريتا أرد إلام بعل مسكال هايمانتاو تحسو كم زل خوينو مثل هاجر نخفالتن مسح عروتينات كوينو نخلطلن كله زيكا اجامو كبركت يقبا تباهيلو ابز قداي سلام تادسه زصعب تنتانه اسند إلو ቤተ ክርስቲያን ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ኢትዮጵያ ኣብ ደባባይ ካብ ተጸምብሎም በዓላት ሓደ ዝኾነ በዓል መስቀል ኣብዚ ኣብ ከተማ አዲስ አበባ በዝደመቀ ሃይማኖታዊ ስነ ስርዓት ተኸቢሩ ውዕሉ ኣብቲ በዓል ቀዳማዊ ፓትርያርክ ኦርቶዶክሳዊት ቤተ ክርስቲያን ኢትዮጵያ ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ማትያስ ኣብ መልእኽቶም ኣብ መንጎ ደቂ ሰባት ንዘሎ ዘይምርዳ እተንኮ መፍትሒ የቅሬታን ዕርቅን ምዃኑ ኣዘኻኺሮም እዮም በብመዋዕሉ ዝተፈተነን ዘየማትእን መፍትሒ يقرأ مبهالن عرقنيو
ዝበሉ ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ማትያስ ደቂ ሰባት ዘይምቅዳዎም ብዕርቂ ፈቲሖም ብምክብባርን ምትሕስሳብን ብምትሕልላይ ብምትሕግጋዝን ብምክኣልን ከምውን ብፍቅርን ብሰላም ካብ ምንባር ካልእ ዝሓሸ አማራጺ የብሎም ብምባል አገንሲቦም እዮም። ሰው ይቅርና እግዚአብሔርም ከሰው ጋር የነበረውን ጥልና መለያየት ያስወገደው በእርቅና በይቅርታ ነው። ያውም የተበደለው እሱ ሆኖ ሳለ ኣይኮነን ዶ ወዲ ሰብ እግዚአብሔር እውን ምስ ሰብ ዝነበሮ ጽልእን ምፍላይን ብዕርቅን የቕሬታን እዩ ዝኣለዮ ንዝበደሎ ፍጡር ቤዛ ኮይኑ ኣብ መስቀል ተሰቒሉ ዝገብርዎ ኣይፈልጡን እሞ የቕረበሎም ምባሉ ዋጋ የቕሬታ ብእግዚአብሔር ዘለዎ ተቐባልነት ብዘጉልህ መንገዲ ኣርዩ እዩ። እግዚአብሔር ኩሉ ሻዕ ይዛረብ እዩ። በኩሎም ደቂ ሰባት ስማዕ ግልጽ ዝኾነ ቋንቋ ኣለዎ። ንሱ እውን ተዓረቑ የቕረ ተባሃሉ ንስኹም የቕረ እንትትብሉ ኣነ እውን የቕረ ክብል እየ። ከምኡውን በረኸትን ሽሻይን ኣብዚሐ ክህብ እየ። እቲ ናይ ምድሪ ጥራሕ ከይኮነስ ነቲ ናይ ሰማይ እውን ከዓቀንኩ ክህብ እየ ዝብል እዩ። ኣብቲ ኣብ መስቀል ኣደባባይ ዝተኻየደ ኣከባብራ ዳሜራ በዓል መስቀል ዝተፈላለዩ ላዕለዎት ሓለፍቲ ስራሕ መንግስቲ ዕዱማት አምባሳደራትን ካልኦት አጋይሽን ተሳተፍቲ ነይሮም። ኣብቲ በዓል መልእኽቲ ዘመሓላለፋ ከንቲባ ከተማ አዲስ አበባ ወይዘሮ አዳነች አቤቤ መስቀል በዓል ሰላም ፍቅርን ሓድነትን እዩ ኢለኔን። መስቀል የፍቅር የሰላም የአብሮነት በዓል ነው። መስቀል ናይ ሰላም ፍቅሪ ሓድነት በዓል እዩ። ደመራ መስቀል ጸልማት ብብርሃን ምስዓሩ መርአያ እዩ። በዓል መስቀል ካብ ሃይማኖታዊ ትርጉሙ ሓሊፉ ሓደ መስሕብ በጻሕቲ ዓዲ ብምዃን ማሕበረ ቁጠባዊ ረብሕኡ እናዓበየ ከም ዝመጸ ዘዘኻኸሩ ድማ ሚኒስትር ባህልን ስፖርትን አይተ ቀጀላ መርዳሳ እዮም። በአገሪቱ በሚገኙ የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦች ኣብዚ ሃገር ዝርከቡ ዝተፈላለዩ ብሔርን ብሔረሰባትን ካብ መንጎ ዘለዎም ሓበራዊ ጸጋታት ውሽጢ መስቀላ እቲ ዝዓበየ ናይ ሓባር ጸጋ እዩ ተበልኩ መግናን ኣይመስለነን። ኣብቲ በዓል ካብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ዓለም ዝመጹ በጻሕቲ ዓዲ እውን ተረኺቦም። መስቀል ፌስቲቫል is very very important for me. በዓል መስቀል ለኣይ ፍሉይ ጽባቐን ረብሓን ኣለዎ። ምክንያቱ እቲ በዓል ኣብ መዝገብ ሓድጊ ዓለም ዩኔስኮ ዝሰፈረ እዩ። ኣነ ኣብ አዲስ አበባ ዝርከብ ትካል ዩኔስኮ ይሰርሕ። መስቀል ካብ ኢትዮጵያ ሓሊፉ ሓድጊ ዓለም ኮይኑ እዩ። በዓል መስቀል ኣብ ኢትዮጵያ እንትነኽበር ንሸውዓይ ግዜ እዩ። ዓብይ መስሕብ ቱሪዝም ክኸውን ይኽእል እዩ። ኢትዮጵያውያን ንዓለም ከፋልጥዎ ኣለዎም። They will see something a lot more than just a tourism. ኣቦታት ሃይማኖት ከም ዝብልዎ በዓል መስቀል ደቂ ሰባት ክግንዘብዎም ክዝክርዎምን ከኽብርዎምን ዝግብኡ መንፈሳዊ ሚስጥራትን ጉቡኣትን ዝሓዘ እዩ። መስቀል ማለት ዝተመሳቀለ ማለት እዩ። ትርጉሙ ሰቀለ ካብ ዝብል ናይ ግዕዝ ቃል ዝተረኸበ ኮይኑ ትርጉም ሚስጥር ዝሓዘለ እዩ። ትርጉሙ ድማ መከራስ ስቃይ ቀቀራኒዮ ሊልቅሶ ተባሂሉ ትርጉም መስቀል ካብ መላእክቲ ዝጅመር ካብኡ ድማ ተፈጥሮናውን ኢድና ተዘርጊሕና ትምህርተ መስቀል ምልክት ኣለና ማለት እዩ። ስለዚ ካብኡ ጀሚሩ ካብ ኦሪቱን እንዳተ ወራረሰ ዝመጸ እዩ። ነዚ ድማ ዘማር ዳዊት ህየ ንሰግድ ኩልና ሃበቆም እግረ እግዚእነ ናይ አምላኽና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ እግር ዝቆመሉ ንዓሙ ንሰግድ ይብል ማለት እዩ። ነገና ደሞ ወሃብኩም ትምህርት ለሊፈርሁከ ንስፈርሁኻ ምልክት ሃብካዮም ዝብል ኣብ ዘማር ዳዊት ንኽበና ኣብ ሓድሽ ኪዳን ድማ አምላኽና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ነቲ ባርነት መርገም ዝነበረ ናይ ደቂ ሰባት ካብ አዳምን ካብ ሔዋንን ዝወረስናዮ ንሱ ኣብ መስቀል ብምስቃል ብሳዶር አላዶር ዳናት አዴራ ሮዳስ ብምሽንካር አኪለሶክ ብምድፋእ ኣብ መስቀል ተሰቂሉ ማለት እዩ። መስቀል ተሰቂሉ ክንብል ከለና ልዕሊ መሬት ትሕቲ ሰማይ ኮይኑ ማለት እዩ። ማእከለ ሰማይ ወምድር ኣብ ማእከለ ሰማይን ምድርን ኮይኑ ሰብን መላእክትን ንኸተዓረቕ እግዚአብሔርን ሰብን ንኸተዓረቕ ኢሉ አምላኽና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ገዛ ፋዕሎ ለሓደ ከየገደዶ ንኸድሕና ኣብ መስቀል ተሰቂሉ ማለት እዩ። ቀንዲ ኣብ ህይወትናስ ንመስቀል ከመይ ሒዝናዮ ኣለና ከምቶም ሽዑ ዝነበሩ ኣይሁድ ቀቢርናዮ ዶ ድላይ ስጋና ንገብር ኣለና ወይሲ ነቲ ዝተቐብሮ ወይውን ነቲ ናይ መስቀል ግብሪ ክሓብእ ዝኽእል ተግባራት ኣልጊስና ተነሲሕና ሰላምን ፍቅርን ሒዝና ንእግዚአብሔር ከነሕጉስ ንኸይድ ኣለና ኢልና ነፍስና ክንምርምር የተሓሳስበና እምበር ትሽዑ ዝገበረቶ ታሪክ እዩ። ንሕና ኸ መስቀል ማለት ናይ ዕርቂ ናይ ሰላም ናይ ስምምዕነት ምልክት እዩ። እዚ ማለት ድማ እዚዩ ንመላ ኢትዮጵያውያን ሓሊፉ ድማ ቀፂሉ ንመላው ዓለም ኣብ ሕብረተሰብ ዘለዎ ግደ ዓብይ ዝለዓለ እዩ። ብመስቀል ዝኣምን ሰብ ናይ ዕርቂ ሰብ እዩ። ብመስቀል ዝኣምን ሰብ ናይ ሲኒት ሰብ እዩ። ብመስቀል ዝኣምን ሰብ
نحاو زفوتو نحافتو زفوتو نعد زفوتو علي زي فلو كله حدا غيرو بحنساب زري مالتيو نايما بمسكل منكح انت خوينا قلوتنيا نت اوجدكا نابسنيت ناي ممصا حوكا خمرسخا ناي مرأي حفتخا خمرسخا ناي مرأي ابلعلك سبات زبصح صقم كله سدت كله نور زخونه غعزينا زخونه كله ازي مصياف مالتيو كبرات تملكتنا قدم كبلنا واخ مكبصح صنح زينا بعل مسقل انت بعل دق سبات نيقريتا مكبارن عرقن بوتا كهبو يغبا تباهيلو زبليو اقراب ادما بريه برهان انيرو ناب زغصل زينا تنسجر اب ملأ هاجر زتخبر بعل مسقل بسلام كم استزازمه حبراوي جبره حيل صطان دحننتن افليطم ات حبراوي جبره حيلي قدما مدلاو بمغبار اب سرحتي قدما مكلخال بزح حيل سب اوافيرو مس حزبي ابوتات هيمانوت بيتا كريستيان اورثودوكس توهادو اثيوبيان كوميتي اسناداتي اتبعلن تواديدو بمسرحو اتبعل سلاماو خوينو كم استزازمه افليطم تجبره حيلي بعل مسقل بسلام نخزازم لعول استواصون زغبره حزبي ابوتات هيمانوت متحابرتي كوميتي اتبعلن مناسيات مسكانو اقربوم حيلتات صطتان دحننتن مس حبرتسبن مس اسناداتي كوميتي اتبعلن بموداد زتوهابوم غبو سلازفصمو اتغبر حيلي امسكين الله كابزي علم بموت زتفليت فتاو دمصاوي مادينغو افورق بسرحتون ايثيوبيا زمغسو عبيتن براخن زحبرو صبوقات طعم زيماتات بمسرح اجامو ابركتيوم كنه طبباوي مادينغو افورق هاجر بصلا متقعتن تبصحا اب جنبارن ماخل مسلطنتاتن ترخيبو نت سراويت كاب مبربار بتوساخي اب استفلالي محبراوي سناي تكبارات بمستاف بسرحتو نهاجرو اغلغيليوم نصبصاب نبرتي تهونه سلام تادسه سيامي عطاهولات بزبل ألبوم مسفتوت موسيقى فلما استفالته كينه طبباو مادينغو افورق سرحتو نتقات كينه طبباوያን بمرأيان زصرحيوم تفتاو دمصاوي مادينغو افورق كساب علته حلفتو 17 مسكرم 2015 عام مرات بسرحتو نهاجروا موجسو عبيتا تمنيو بحفشا إثيوبيا لعلي لا خطر بصحيتو ابركيتيو بزعبا إثيوبيا مفتاو فقري هاجراو حادنت بزوفيوم سرحتو موسيقى لبي بوزحات غزيو قلب بوزحات سحيبو بفتوات سرحتو زنت الات اندا تذكره كنبريو بدرفتاتو إثيوبيا لعلي لا خطر زغبرو ابركتو بزلعل زصرحلو كينه طبباو مادينغو افورق اب لعلي إثيوبيا صلاتن تلعلو اب جنبارات ترخيبو نجغانو اجغينو اب ماخل مسلطن ترخيبو نململ سراويت بمبربارن بملا علن حبو اسنيقيو
ببزحات فتوت موسيقى نادان أدناؤتن زترفة دمتاو مادينغو أفورك عبيتون أب سراوت مكلال هاجر وشتيو حزز تصوعلو شم مادينغو زبلون أب سراوت اندهالو زرخو مخانو مرداتاتات يحبرو دمتاو مادينغو محبراو قلقالوتات زتبابعو أب حبراو تعمى زيماتات سرحت بمستاف هاجرو يتيبيا أقلقيليو دمتاو مادينغو زيما بمحاز اللو خالت موسيقى أتصبيو بمتصوات نقلبي عدناوتو بمحاز إيتيبيا بزفر موسيقى لعليلا أب كدم عالم كترة تعري غيريو دمتاو مادينغو أفورك بوزح خسر حبزخيلو العدمة بموت ولا أنت تفلي زبن تساقر تسرحتي أبركيتو إيمو أب كلهم إيتيبيان لبي نزنتا عالم كذكريو يتلياين من أدرقال يتنوال عبرن بالن جزي بزوا سلفه አይቆጨኝ ምን እሱ ይበቃ ዜና ጣይ ፕሬዝዳንት ኬንያ ዊሊያም ሩቶ 22 አባላት ዘለው ሐድሽ ካቢኔ አጣይሻም ዊሊያም ሩቶ አበዛቦ ጋዜጣው መግለጺ ምክትል ፕሬዝዳንት ሪጋቲ ቻጋናን ካንዝሾም ሐቢራም እቶም ምክትል ፕሬዝዳንት አቦ መንበር ርክብ መንግስታዊ ኮሚሽንን በመኻን ከም ዝሰርሑን ተፈሊጥሎም ከምውን ሙሳያ ሙዳቫዲ ጸሐፊ ካቢኔ ቀድማይ ሚኒስትር ኬንያ በመኻን ተሸይሞም ፕሬዝዳንት ዊሊያም ሩቶ አበ ቀጻሊ ሽመታት መንግስት ዕላው ከም ዝገብሩ ገሊጾም ክብል ሲጂቲኤን ጸብጺብሎም ዓለምና ናበዝ خفأ ውድቀት ተአቱ አላ ክብላ ዋና ዳይሬክተር ትካል ንግድ ዓለም ተዛሪበን ዓለም ለኸ ፎረም ንግዲ አብ ጄኔቫ እና ተኻይደ ይርከብ ነጸብጻብ ዳንኤል ቡዛዮ አብርሃም ፍሳከ ጽዕቦዩ ትካል ንግድ ዓለም ልውውጥ ንግድ ዓለም ንምቅልጣፍ ኣብ ከማ ቋጥራ ፈረንጂ 1995 ዓመተ ምህረት እዩ ተመስሪቱ እቲ ትካል 164 አባል ሀገራት ዘለዎ እንትኸውን 95 ሚእታዊ ዝኸውን ምንቅስቃሳት ንግዲ ዓለም ዝውክል እዩ እቲ ትካል ኣብዚ እዋን ዓለም ለኸ ፎረም ንግዲ ኣብ ጄኔቫ ኣብ ምክያድ ይርከብ ኣብዚ ፎረም ዋና ዳይሬክተር ትካል ንግዲ ዓለም ንጎዚ ኦኮንጆ ኢዎላ ዓለምና ናብ ዝኸፍአ ውድቀት ተምርሕላ ክብላ ኣጠንቂቐን ኩናት ሩስያን ዩክሬንን ቅልውላው ኩነታት ኣየር مخبار واقع ندادن مقبن كتابة عالم نخودق مقبارهم اتن وانا دايركتر تزاريبا The world is in a very difficult place. عالمنا أبز أوان أبحماق كنتات يازلع بزحات كالولاوات إنا تفتر يوم موقات عالم وساخ ملوات كنتات أير حسرات حيل المقبن بمفتارو عالم لخه من قصاص نقدي بتزيد الله ملكعو كقص لا يخلن اتن وانا دايركتر عالمنا نابزخف كالولاو تمرح بمهلاوه ካብዚ ጸገም ንምውጻእ ሓደሽቲ ፖሊሲታትን ስጉምትታትን ሙሳድ የድሊ እውን ኢለን The indicators are not looking too good. Global growth forecasts have been downgraded by both the World Bank and the IMF. بنك عالمن IMFن عبيت عالم عملكتهم أبزبصو عمته عبيت كتابة عالم إننا نكى يمزمه لو أيو زملاخت سلزي كابز قلولاو نموزان عبيت كتابة نمقصالن زاد ليو بوليسيتات كمي أبتكبر كوعلو 5 قباع كنحسب لنا نبر منستر جنزبن منستر قدات وصال نيجيريا نغوزي اوكونجو ايولا أبز حزوان تكال نقد عالم بوانا دايركترنت إنا مرحان تخون كأند تخرتن مرقاقات وحسنت مقبن مرقاق نهر واقع ندادن مقانو قليزن أبز حزوان نهر نابران نوسخة بممتو مع خلاوي بانكتات سقمتي كوسدي قبا كبلا أتحساسيبن مدير بابر إثيو جوبتي بمداي مقعزيا لوجيستيكسن هنتت عقمن أبز حلف شدشت أوارح وصيتها والسراح موغانو أفليتم منستر جنزبن أكاب بورد أمرار حسراح محبر أكسيون مقعزيا بابورن ستاندرد جيج إثيو جوبتن أيتا حمد أبا كتما دريدا وزركب سراحة هنتت عقمي لوجيستيكس مدير بابور إثيو جوبتي بأكل ترخيبهم تعذيبهم كتبل ريبورترنا إيدو مامارة أبزيبام
عبيت قطبا زوبا يورو ناب بعد كورد كم زخل مأخلاي بانكي أوروبا أفليتم يورو كم متعدد جزء أما زوبا يورو تباهيلن تفلت هجرات قطبا أوروبا بنهار واقع قرب حيلي أزيو إندات هاسي مخانو تجليت اللهم عبيت قطبا زوبا يورو مزحلو زجلت بانك مأخلاي أوروبا أب قربا ناب بعد كورد كم زخل أميت اللهم أب ست حزع عمت فرنجي سالسين ربعين ربع عبيت قطبا من كاين دار أي يون قبل أفليتم روسيا نأوروبا هجرات تقربوا تفتراوي غاز من كاسعبو واقع قرب حيلي بمخبار ومقنيات عبيت قطبا اندان قول يركب حزد ما كبرات تملكتنا تصابات سبورت زعلت تخطاتنا كنملس